بما ان ال fraise موجود في السوق، فاجيو نحضروا به واحد تشيز كيك لسهراتكم الرمضانيه، سهل وبنين، بلا فران وبلا جيلاتين. غادي نحتاج 250 غرام ديال البسكوي اللي كنطحنو بحال هكا باش يبقاو ليا فيه قطع، كيس ديال الكاكاو، 150 غرام ديال الزبده. نلبسو مزيان وغادي نديرو في واحد ال cercle وندخلوه للثلاجه. من بعد كنجيبو خمسة الحبات ديال ال fraise اللي كنقطعوهم ونديروهم في واحد المقله مع جوج معالق ديال السكر، نص كاس ديال الماء وعصير الحامضه، ونخليهم حتى كيطيب لينا ال coulis. كنجيب 400 ml ديال الكريمة اللي كنطلعها، ندير ليها ال coulis من بعد ما برد، جوج علب ديال جبن طري وجوج معالق ديال بودره الحليب. غنخلطو كلشي وغادي نديروه كطبقه ثانية على البسكوي، نليسيوها وندخلوها للمجمد مده ديال ساعتين. من بعد كنديرو ثلاثة الحبات ديال ال fraise مع كاس ديال الماء، معلقه نشا وجوج معالق السكر وال flan بنكهه ال vanille، درت منه انا جوج، وكنطحنو كلشي مزيان. غادي نديروه على النار حتى كيطلع فيه الغليه وكنديروه كطبقه ثالثة على تشيز كيك ديالنا، نخليوه حتى.